طريقة تحويل بطاقة كرت الذاكرة لذاكرة داخلية. بتفوتوا على البرنامج، هي واجهة البرنامج. طبعا البرنامج بيحتاج root. تفوتوا على ال setting، اعدادات، هون لازم تحطوا إشارة الصح على send rescan و use بعد هي على هدول التنتين بتحطوا إشارة صح. أنا ما بدي أحط، بس ضروري ليشتغل تحطوا إشارة صح. هلا انتو عندكم هون بهي SD card device access، هون ممكن تعدلوا الرقم، رقم بطاقة الذاكرة. هلا هون 2590 هي الذاكرة الداخلية، نحن بدنا نبدلها، نحط رقم كود بطاقة الذاكرة مشان يتعرف الجوال عليها انه هي الذاكرة الداخلية. شو بنعمل؟ نكبس هي، بدنا ندور على بطاقة الذاكرة. هي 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 بطاقة الذاكرة، وهي الذاكرة الداخلية، هي الرقم المحطوط هنيك عند ال SD card device access. نحن بدنا نبدل هذا الرقم بهذا، يعني أنا بدي أحط 17933 بدال 2590. باخذ هذا الرقم، باخذ هذا الرقم وبرجع لهون بحط 17933 بدال هي وبكوس موافق. طبعا انا هلا ما بدي اساويها. بعد ما اساوي الامور كلها طبعا برجع وبكبس هذا الخيار external internal و output، بحط عليها اشارة صح، بس ضروري تكبسوا هذا الخيار مشان يتفعل، وبصير بطاقة الذاكرة كرت الذاكرة هي الذاكرة الداخلية. والطريقة مجربة ومضمونة وما عليها مشاكل. إذا بدكم ترجعوا ترجعوها بتردوا بتكبسوا هذا الخيار، بترجع الذاكرة مثل ما كانت.